أسا إثما زلف لون دانيا في كل اثنين الغالانيا غادي لي في دانيا السي يقولون دان أسا نبغى فريمون نهضر في الحوايج نهضر في الشغلات يدي تفرق الإيمان يدي تفرق تودر تجديد غادي فيها يسوع المسيح عفاش نيا أسا نبغى الشركة ديالون فبرات يعقوب سين 14 جاك 2 14 أدرى هذا شوي أنا شوي بلان كبرتاينيا أو فرونسي وتد نسفهم نسيان تد نسفهم تقبايلي تصعدوا لي الهان دوينا ردي فيك الروح القدس السينيا أمين. Alors Jacques 2 14 يقرد mes frères que sert-il à quelqu'un de dire qu'il a la foi s'il n'a pas les œuvres? La foi peut-elle le sauver? Si un frère ou une sœur sont nus et manquent de la nourriture de chaque jour, et que l'un d'entre vous leur dise « Allez en paix, chauffez-vous et rassasiez-vous », et que vous ne leur donniez pas ce qui est nécessaire au corps, à quoi cela sert-il? Il en est ainsi de la foi. Si elle n'a pas les œuvres, elle est morte en elle-même. Mais quelqu'un dira « Toi tu as la foi et moi j'ai les œuvres. Montre-moi ta foi sans les œuvres, et moi je te montrerai la foi par mes œuvres. Tu crois qu'il y a un seul Dieu, tu fais bien. Les démons le croient aussi, et ils tremblent. Veux-tu savoir, ô homme vain, que la foi sans les œuvres est inutile? يتكمل يتكدوا بعد قرا داني نزرت برهان مثلا غيتو يهضروا بعد في الشغال نوي يقداش نيا يخدم من الشغال نقرانا عند ربي يحسب سنت ام ابراهام كوم جوستيس يغال ابراهام ذنتا اذا رثنا الايمان خاطر يخدم الشغال يومين سوليس 40 ايوان. Alors là, il commence à savoir Jacob, 2, 14, mes frères, que sert-il à quelqu'un يتمثل ولا خرا دا شو الفايدة ما إذا حد يقال نكي نسعى الإيمان. لو راش كاين يعقوب يقال في خطر يكثر الدنيا أنت مسجدة لكن عرفت كشمت مسجدة قرناس نكني نومنس المسيح. مي يعقوب يوانا وليك شهادة نسن ماشي بالشغال اللي تكون تذرت يقلان تجديد. يدي يوسان الإيمان نتيذت يدي يوسان روح يقدسن إذا وليك رجالة نسن وصلح مرة وسعنا الفايدة الورديين يقراس دا شو الفايدة ما تنتيد نكيا وبنفس المسيح والشغالاتيك والحقنا لو كنت خمين حاجة العالية زريت دماغك نقول سماك الناس دا عدينين وسعنا هذا شو غير السن شي قطر سن سحمو ثمانون الروث الشمس الروث الوثنين وسعنا لها القوثر الشمس جيت ماكينه وشو الايمان وشو الشغال يخدمت هذا شو الايمان الصعيد فاشني السيئ يعقوب السنين يهضر واذا كان يسقى كيسعى الايمان من معناه وسعنا الشغال السداني توليت المسجده سعى الايمان ومن يتقنوا من المسيح يمكن مجمل سنين يفهم خطير من ولا الشغال وسعنا الشغال يتبين الايمان يمكن يسمع كندقر يعقوب بين الإيمان وين الشغال خاطر الزريق اللي يكتب من الزريق بليك 90 تودر تجديد يتودر ثاني تجديد تساد الروح يقدسن الروح يقدسن لنتا قران الحوايج درنت تودر في النار الساعة شغال النار ما ينخدمي ثنت إذا الشغال يدران خاطر نخدمي ثنت الروح يقدسن نخدمي ثنت الإيمان يفكر في دانيال يعقوب عفوا يسعى الإيمان الناس كشي سعى الإيمان الناس دانيا شمي شوط دانيا تسمن بلي كي ربي يا تلقيني واش خاطر شعنا الرحمة سيدي ربي تلقيني واش خاطر في الليل عقوبات سيدي ربي تلقيني واش جات سيدي ربي خاطر سعى الخوف ما تشتي غسامة سعى الإيمان تقدر ترى خاطر سعى الإيمان يكدي وين تسلاك يعني ويكد أسيرا يلهان سواء الشيء من زمان نخدم الشغال العالية بول يقرب ورعيو ثرا يمكن تخدم الخير ورعيو ثرا يمكن تخدم الحوايج الأشغال الصالحة الحوايج تلهاي رواية مثلا
ورعي ترى إو كان سخدم من الحوايج العالية بينات الإيمان سل الشغال هذا الفكية سي لو ريزولتا من الشجرة العالية الفكية يلهان دا ريزولتا من الشجرة العالية داش تبين فكية يلهان تبين الشجرة شجرة ملي تلهان من الفكية ندير تبين بلي الشجرة لي وتلهيرا دونك كي إذا نزمر نبين إيماننا والإيمان يلهان نزمر في نبيين سل الشغال يلهان زاد سيدي ربي يفكر المثل نكتكال مثل رحاب اسمي دوسان لي سبيونير كشمند ازداخل التمور في كنعان جيريكو رحاب وتقدر من البوبل دو ديو رحاب وتقدر الشعب من سيدي ربي وتقدر بيني إقلال واحد الشعب من سيدي ربي تقال ثمن بلي العنية البركة السلاك يتسد صغور سيدي ربي يقلال واحد الشعب منين يديك شمن الوسط عرفان شنو رحاب ثمن سوان شتايا ثعوج صور الرجال السلاك صور سيدي ربي عرفان شنو غنسمي ربي يسلكيت خاطر ثمن صربي نتيدت أسان كاين ومن صربي نتيدت ربي نتيدت يفكاك توزر في التجديد ضروري مثلا أسان فريمون كونكوراجي إوا كني غتخدم الشغل عالية الشغل عالية سورتو كتسوع فهمتيني سورتو كتسوع في يشوف دونيت يشوف مدان المرأة ماشي مرأة مية الطاس يقالكن سبع لكيين سبع وشيين يديك شمن دونيت ضروري مثلا يمدانيين وحواجنك موتنا عندما ما ثليت وحواجنك إثمثنيم وحواجنك غتصدم التليفون تطلعي تيجي معك وتسقسي فلاس أنشيين يتسمع الشغال العالية خاطر الزيطرة واش الحالة كاش رد فت ديماك السميع يحواج يحزن يزعف يقلق يخلع كلش أصيب بالبركة الجاري كيسان زدواك يا وليزنا سنيك روح الروس الناس هذا شو كيخصهم ولي ما يلا يلحق خطير ذين ربي ما يديك في الشغالة الخدمات ذين تبت البركة وين غرور غمودة روحت هيثما والعيو ترى لو كان سخن في الخير زوير خليك زوير الجري زوير الحماك قل فيلاج اخدمين الهان بين الشالات العالية الساعة فريمون امدانا دونيت وحوجنا وحوج تمزيدا الو فريمون كون شجاع لغاية مثلا إلي تدل العنصر البركة إلي تدل العنصر نلهنا ننفرح يويات جوست كان نتفكر كان الشهادين سولا كالعباد فريمون فرحان بسولا زانيا من الفاسور سقسات الناس كاين داري مين جامي فرحان من السيد كان ديما تسقسان ليغريس تسقسات فيها تفرح خاطر افون ثلاث حزن افون فقراس انوار دي حوفنا في اليوم انوار دي مدينه او ثلاثيو الكازيس ديالك انت تنطوط ما سمي سولا ما سمي خصيك من الكرام اقلق دا من 100 غريت مثلا اماكن اسميه غير الاولى اماكن اسميه غير الاولى ربي يفكيك زريعه ربي يتوريك الزريعات روح الزون تقولهم الويات انشي خدمت سيسن يسوع المسيح ربي كون يبارك يثنى المون ربي كون يبارك تحضر ثمنون كيف بخندان اليوم اسماء ديالي من الحالي الطف قمت قدر مشى لا تسوى علينا ما تسمش كذا تنيدون بتزابيت تنيدون نزل في الاول نتخمم في الاول الى السلام السليم فريمون بخير وعلى خير ربي كون يبارك